السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شنو اخباركم؟ اليوم فيديو جديد. كنتمنى انكم يلقاكم بصحه جيده ويلقاكم بخير وعلى خير. دونك اليوم فيديو مختلف على لي فيديو اللي كنت كنعمل افون. علاش؟ لان هذا الفيديو هذا انا جو سوي با ماكيي، دونك ما عاملاش الماكياج. غادي ندير لكم واحد التجربه ديال الميكرو نيدلين، وغادي نفسر لكم شنو هو، وغادي نعمل لكم ايغالمون لو سوا غنعملو معاكم، يعني غنشاركوا هذا الفيديو معكم اللي هو تري انتريسون. غنبدا لكم بشنو هو الميكرو نيدلين. دونك الميكرو نيدلين سي ان تريتمون نو انفازيف، يعني ماشي غازي، ميكرو ايغوي. دونك طريقه امريكيه، وتقدر تكون اوسي اسيويه. فوالا. كنستعملوا واحد الستيلو الكتريك avec des aiguilles هادوك pour traiter pas mal de choses. اشنو traiter quoi؟ كنتريتيو لي سيرن، لي ريدول، يعني الغلاشمون كيتاني، التجاعيد، لي سيرن و لي تاش، également la chute des cheveux، يعني الناس اللي عندهم تساقط شعر. دونك مثلا اللي عندهم هنايا البلاصه كتخوى لهم هنايا، ولا سينون دونك الشعر كيطيح لهم وهادي وصافي، يعني كيخلي الشعر يخلف من جديد. دونك هذه تجربه جربناها في الخدمه وخدمت ليا بزاف مع لي كليون، يعني كاينه دي ريزولطا افون اي ابري. غادي نشارك معكم هاد التجربه هذه. دونك غادي نفسر لكم الميكرو نيدلين. عنده كيعطي واحد النتيجه فوريه، يعني سور بلاس. نصيحه ان الواحد يستعمله بوغ افوار ان ريزولتا فريمون يعني افيكاس. من الاحسن اننا نعملو بليزيور حصص، يعني حصه توت لي انتر 6 توت لي انتر 3 و 6 سمان، يعني ما بين 3 حتى 6 سيمانات، باش تكون عندها الريزولتا غزاله. انا كانوا عندي دي تاش، انا المشكل ديالي عندي الحساسيه مع الشمس، كيخرجوا لي دي تاش هنايا ميلاسما. دونك دي بوين، شفتوا ولا كانوا كيبانوا لكم هنا، شوفوا لي تاش، يعني دي بوين دي تاش دو روسور، يعني كيخرجوا لي غير من الشمس. فوالا. ايغالمون كاين دي سيرن لانني ما كنعش مزيان، يعني ما كنعش في الوقت. وشوفوا هنايا ملي كنكون كنصوق كيخرجوا لي طاش، هنا الشمس كتضرب في هذه الجهه اكثر من هذه الجهه. دونك لا شفتوا هنا سافا بوكو ميو. سبق لي درت حصه عطات نتيجه وغادي نشاركها معكم. دونك الحاجه اللي هي كننصح بها البنات اللي عندها الحبوب فيهم القيح، يعني فيهم القيح خارج لهم، اول حاجه سيري تريتي هذوك القيح، يعني سيري عند ديرماتوه شوفي ان تريتمون ما يبقاوش لك هذوك الحبوب. ولكن الا كانت عندك لا تراس وكانت عندك لا تاش، هنا الميكرو نيدلين غادي يعطيك عندك نتيجه. دونك حنا ما عندناش الحق ناخذوا الابره وندوزوها على حبوبه ديجا خارجه. ايغالمون كاين دي كونتر انديكاسيون اللي هما المراه اللي كانت حامله ما كنصحوهاش انها تعمل الميكرو نيدلين. الناس اللي كياخذوا ان تريتمون كواغولون، يعني شنقول لكم، الناس اللي عندهم دي بروبليم اللي كياخذوا اش كيقولوا له يا ربي، لي بور فلويديفي لو سون، يعني اللي كياخذوا اللي عندهم السكر وكياخذوا واحد البودغ باش يعني الدم يجري لهم، هذوك سي دي كونسايي. ايغالمون الناس اوسي اللي عندهم ليربيس واللي عندهم كيف ما قلت لكم الحبوب مقيح، وهادوك كنصحهم انهم حتى يعالجوا ليربيس ويعالجوا الحبوب عادي يقدروا يديروا الميكرو نيدلين. الميكرو نيدلين ايغالمون كيقدر يخدم لو دوبل مونطون. دونك كيف ما تشوفوا انا ديجا دابا راني دايره واحد الريجيم اليمونتير وكندير سبور بور بيردر دي بوا باسكو تزاديت في الوزن. ولكن ملي كنزادوا في الوزن هنايا كيولي عندنا دوبل مونطون، كيتزادوا عندنا ايغالمون يعني سميتها لي بغا، هادي مون بزاف الحوايج. دونك الميكرو نيدلين كيعالج ايغالمون لو دوبل مونطون اي لي فيرجيتور، اي ايغالمون الناس اللي عندهم مشكل في الكرش، يعني الكرش كنقدروا حتى هيايا الا كانوا فيها دي فيرجيتور ولا حتى هي كنخدموها، يعني كتولي ما شاء الله فيرم و بيان. دونك غادي ندوزو دابا نوريكم لي برودوي اي ابري غنبدا لو سوان معاكم. الوغ غنبدا لكم بلاباغاي. دونك لاباغاي انا كنخدم
بديرمابين. دونك كيف ما كتشوفوها لا بواط ديالها ديرمابين هي هادي. دونك ابري هذا هو لو ستيلو. دونك سي ان ستيلو الكتريك، يعني راه كيكونوا فيه 3 شارج. ابري عندكم ليغوي، فوالا ليغوي فيها 12 فوالا 12 نيدل، يعني 12 ايغوي فيها 12 ابره بوغ هادي. انا كنستعمل البرودوي هذا، كنستعمل سميتو فيتامين سي مخلط مع لاسيد هيالورونيك. دونك هاد لي برودوي هادو يسون تري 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 افيكاس. ابري ملي غادي نسالي من هاد يعني الميكرونيدلين غادي نعملو ان ماسك. وهاد لو ماسك هذا سي بوغ ابيزي، يعني باش يخلي البشره ترتاح شويه. وابري كندخل لا لومبليد، كناخذ لا كولور فيرت، يعني بوغ ابيزي تريتي اي اونلفي لي تاش. دونك لا ديوري ديال لا لومبليد كتبقى 20 دقيقه. دونك كيف ما كتشوفوا لو ستيلو هذا، دونك سي ا يوزاج اونيك، يعني كنستعملوه مره وابري كنرميوه. وكيف ما كتشوفوا راه معقم لي ستيريل، دونك ستيريليزي. وهذه راه هو كيف ما كتشوفوا دونك في بواطه جديده. يعني يفو توجور فيريفي عند الناس اللي كتمشيو عندهم يكون ا يوزاج اونيك، سي تري امبورطون. ابري غادي نخليكم تشوفوا لي زيتاب. دونك غادي نبدا معكم لا رياليزاسيون. Rebonjour. Alors اول حاجه قبل ما كنبداو لو سوان كننظفوا البشره اون بروفوندور، يعني كنعملوا ان تري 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 بون غوماج. ما يكونش اسيد. الا لا كان اسيد دونك كنحاولوا نعملوا ان نوتراليزون، يعني كتشريو ان نوتراليزون باش تبداو لو سوان. دونك كتعملي ان غوماج اللي هو كومون ديريج كيخلي البشره ديالك نظيفه، لان الا درتيها على بشره ماشي نظيفه الريزولتا ما كتبانش وكتولي تانفيكتي لا زون. انا ديجا عملت ان غوماج و جي اسيبتيزي. دونك يفو توجور بروندر بيوسيبتين اسيبتيك ولا تاخذوا شي حاجه ان ديزانفيكتون بور ديزانفيكتي الوجه، لان ما تقدروش تبداو مباشره لو برودوي سميتها وتبداو تخدموا. دونك يفو نيتوايي لا بو وديروا تنيتوايو، يعني ديزانفيكتيو عاد كتبداو. دونك انا خديت ديجا برا هكذا. هاد البرا عملت فيها لو فيتامين سي اي فيه دي فيتامين كومون ديريج، فيه اسيد هيالورونيك اي لي زاسيد اميني والفيتامين سي. دونك فيه ان كوكتيل دو، يعني فيه بزاف لي برودوي اللي كيخليو لا بو يعني سميتها كتخدم. وهاد لي برودوي هادو الي دو سو ستيلو ديال ديرمابين غادي يدخل لو برودوي جيسكو ديرم. دونك يعني كيدخل ليبيديرم وديرم، يعني كيدخل البشره داخل البشره فيها طبقات. دونك كاينه الطبقه الاولى والطبقه الثانيه والطبقه الثالثه. دونك الطبقه الثالثه هي ليبيديرم اللي كتخلي الواحد ليلاستيسيتي ديال لابو ما كتبقاش تخدم مزيان، يعني كيخرجوا لي غيدول هنايا البلاصه كتولي مرخرخه، يعني ما كتكونش فيرم. دونك لابو العضله كتولي كسوله، ما كتعطيش سميتها ما كتعطيش واحد النتيجه. واخا تمشي تاخدي دي برودوي كي كوت 100 اورو كي 200 اورو 50 اورو، راه لي برودوي سي با سيفيزون. دونك هاد الستيلو هذا كيساعد ان هاد لي برودوي هادو كيدخلوا جيسكو ديرم باش كيحاولوا بوغ ريجينيري لا بو، وكيحاولوا يحييو هذاك العضلات اللي كاينين لداخل باش ياخذوا البرودوي وكيعاودوا يديروا الخدمه ديالهم. يعني كتولي ان ميور سيركيلاسيون سانغين، يعني كتولي واحد الدوره الدمويه كتخدم مزيان. وهذوك لي ميسكل اللي لداخل ديالنا كيعطيو واحد كيوليو ما كيبقاوش يتكاسلوا كيخدموا. علاش؟ لان حنا غراس هاد لاباري هادي البرودوي اون لا في بينيتري، يعني دخلناه كاريمون الاعماق. دونك انا غادي نبدا دابور بالجبهه. الجبهه لو فرون شويه صعيبه، دونك صافي فريمون مال. يفو ريسبكتي واحد الحاجه، هي ان باش غادي نبداو مثلا الجبهه غادي نديروها 0.25، يعني راه كيف ما كتشوفوا هنايا فوالا كاين هنايا واحد الفلاش وكتاخذوا لي شيفر. دونك لو شيفر حنا كنديرو هنايا لو فرون لي زيو كناخذوا 0.25، وهنايا لو فيغ لي جو هادي كناخذوا 0.5 وتقدروا تطلعوها جيسكا يعني دونك هنا غادي نديرها 0.25، غادي ناخذوها 0.25 لان لو فرون شويه صافي مال. راه لا دولور البنات ماشي زعما شي حاجه اللي هي صعيبه.
يعني ما تخافوش منها. وانا كنشجعكم ان شوفوا دابا هاد لاغيد هادي غادي تشوفوا افون غتشوفوا ابري. فوالا نورمالمون خاصني نكون لابسه دي غون. انا ديجا غاسله ايدي يعني عقمتها ماشي مشكل. مي النصيحه ان يعني ملي تكوني كتستعملي لي برودوي تكوني لابسه دي غون جوتابل. فوالا نحاول نبدا هنايا. هنا كيف ما قلت لكم فيه لاسيد هيالورون لاسيد هيالورون بلوس فيه فيتامين سي ولي زاسيد اميني. دونك هادو سي ان كوكتيل اللي كيخليو البشره مزيانه. يلا بسم الله. الوغ هنا غادي نبدا غادي ندير هكا غادي نطلع هكا 3 فوا وغادي يعني طالعه هابطه. ابري غادي ندير عمليه بحال زائد. فوالا بسم الله. تقدروا تعملوا دي موفمون سيركولير يعني تدوروا هكا شويه. دونك ما تخافوش. هنا لو برودوي هانتوما شوفوا الابره كيفاش عامله. شفتوها هي صافي دي فيبراسيون يعني هاد ملي كنخدموها كتولي فيبري. دونك انا غادي جو في اوغمونتي نيفو 2 وتقدروا تطلعوا. دونك انا جهدت فيها شويه باش فوالا. هنا دابا كنحس البراوات نجيو هكا. Après, pareil l'autre côté. كنطلعوا هكا. راه حاجه غنقولها لكم راه البشره تقدر يعني الدم يخرج لكم سي توتافي نورمال ما تخافوش منها. البشره كتولي سميتها كتولي حساسه يعني كتنشف مزيان. هادشي كلشي غنشرحو لكم ملي غادي نقرب نسالي سميتها يعني يقدر يخرج الدم ما تخافوش منه. دونك يفو جيست لو ديزانفيكتي سميتها افيك اون تاخذوا يعني واحد ان تورشون ماشي ان تورشون شوف ان ديسك دي ماكيون. انا ما كناخذش لي ديسك كناخذ لي كومبريس ستيريل وهما اللي كنستعملهم. دونك هنايا غادي نحاول ندير دي موفمون سيركولير يعني واخا يخرجوا وغادي يولي الوجه احمر ما تخافوش منه. بوندون سميتها هاد لو سوان هذا البشره ديالكم غادي سميتها تقدر يجيكم تقشر ليكم يعني ما تخافوش. وباش كنصح البنات ملي كيستعملوه عندكم دي كونساي يفو زعما لي ريسبكتي انك ما تمشيش للحمام تجنبي الشمس. فوالا جاكوزي سونا حمام با د سولاي با د ماكياج يعني الماكياج بعدو منه بوندون اون سيمين. انا كنقول نورمالمون 48 اور ولكن نخليو البشره ترتاح وثيقوا بيا كتكون النتيجه رائعه. الوغ كاين نورمالمون كيكونوا عندنا دي غيد هنايا. دونك هاد لي غيد هادو تما كيتخدموا. انا بقات لي غير هاد الجهه هادي وغادي نكملوا فوالا. اوبس فوالا فوالا. دونك لو فرون حنا ساليناها غادي نمشيو دابا لتحت العين. والبنات حاجه وحده ثاني اللي هي زوينه كنقدروا نستعملوها وهي هنايا كتكون عندنا لابو كتكون مرخرخه يعني كتكون عندك لا بوبيير كي طومب يعني هاد لا بوبيير هادي
كتكون راكش كيف ما كتشوفوا. انا مخليتها هكذايا حيت غادي ندير واحد لا تكنيك ديال بلاسما ليفت لا بروشين فوا ان شاء الله. سيتي بريفو انني غنديرها في نوفمبر، ولكن دابا حنايا اوني كونفيني دونك اكوز دي كونفينمون تو ايتي انولي. دونك شنو غادي نعملوا؟ غادي لا بروشين فوا غندير معكم لا تكنيك كتحيد التجاعيد كاريمون سيدي بالابر. وهذيك ما غاديش نسبق الاحداث، دابا غادي نوريكم غير كيفاش غنجي هنايا ونوريكم كيفاش كنخدم العين. فوالا نجيو غنبداو هنايا لان وميم لي سير سافا طرافايي ميم لي سير. هاد الديرما ليفت هادي حتى هي ان شاء الله لوبتها ملي غتوصل غادي نشاركها معكم. الوغ هنا ملي كنوصلوا لهنايا غادي عندنا الحق نجيو ها. باغ كونطخ جو في جوست فيريفي 0.25. فوالا انا هنايا جو سوي ان بو سونسيبل كضرني عيني. فوالا دابا راها دمعت ليا هاد البلاصه راها سونسيبل. كندوزو غير 3 فوا ابري كتقدروا دوزو دي موفمون هكا راه كيحيدوا لي سيرون. فوالا ابري ولا غادي تسمحوا لي غناخذ ان موشوار لان عيني عيني كتدمع وانايا جو سوي سونسيبل ملي كون سا توش لي زيو. فوالا دونك غادي نخدموا هاد لو كوتي هادي وغادي تشوفوا لا ديفيرونس اونتر لي دو. الوغ دونك غنجيو هكذا وغادي نعملو دي موفمون سيركولير. دونك هنا سكي بيان سي كو سا فا روسيري لي بور. انا غادي نتبع غندير 3 ا 4 سيونس وغادي تشوفوا دي ريزولتا افون اي ابري. يعني عندي دي فوتو افون او بو دو 4 سيونس غادي نوريكم الريزولتا. هي ديجا نورمالمون او بو دو لا بروميير سيونس كتكون الريزولتا ما شاء الله. فيتامين سي هذا كيحيد لي طاش، يعني لا درنا لي سيونس غير معاه وطبقناهم يعني في الوقت ديالهم لي طاش ولي كيحيدوا يساغوسير لي بور، يعني المسامات كيتسدوا. المسامات راه ماشي غير اجو كيسدوا، يعني سي ان طرافاي سيبليمونتير انك تعملي الكوماج تري تري بيان اون فوا بار سيمين وديري ان بون ماسك وابري يعني تعاودي هادو لي سميتها هاد الميكرونيدلين سي بيان. وتقدري حتى لو لازير حتى هو كيسد المسامات. انا كنت استعملته اون فوا وبزاف لاحظوا بان ما شاء الله الوجه كيعطي واحد الاشراقه للوجه هاد الميكرونيدلين. من الحصه الاولى دابا انا غنجي لهنايا غادي نخدم هاد البلاصه هادي لا ليفغ. فوالا شو هادشي كلشي كتشوفوه سي دي طاش دو روسير.
دونك غادي نمشي لوطرو كوتي. غادي نزيد وي سي بور سا ما كنتش كنحس سميتها. غنحاول حيت خليتها 0.25 نورمالمون. خصنا نردوا البال في الابره ملي تكون كنقول بوكو سي با روج وراي 0.25. فوالا هنا كنحس مزيان. شوفوا لا ديفيرونس ملي غنضحك ما بين هنا وهنا. فوالا غادي نعاود غير هنايا. هنا عندي واحد لاغيد اوبس نخدمها. Voilà, donc je vais maintenant passer de l'autre côté. Oups. دونك غنخدمو دابا عينيه شويه في لوطر كوتي ما خدمتهاش، وغادي نهبط شويه لا فيتيس، غنهبطوها ل 0.25. فوالا سي بيان. فوالا غادي ندير معاكم تاني هنا. الوغ هنا كنجيو كندوزو
انا هنا كنمشي غير بشويه حيت انا عندي العين شويه هذه ديما كتدم عليا وكضرني. فوالا سي بون. سمحوا لي غادي نمسح غير عندي الموشوار دونك لي بروبر حيت عيني كضرني من الداخل. نورمالمون راه كونط اون في جوست ان سول باساج راه سا سوفي لارجومون. حنا غنجيو هنا فوالا فوالا سي بون. دونك دوزنا العين. غادي نخدم هنايا نخدم لو دوبل مونطون. غنطلعو لا فيتاس. فوالا سا سي بيان. فوالا دونك سالينا. الوغ هنا كنخلي البرودوي انا ما كنمسحوش لان كاين اللي كيمسحوا بدي كومبريس ستيريل بالماء. انا ما كنمسحوش كنخلي البرودوي بور ميو بينيتري وكندير مباشره عليه لو ماسك ديال غادي تشوفوا لو ماسك اللي غنستعملو. هانتوما شوفوا البشره كيفاش عامله. عندي دي روجور مي الريزولتا او بو دين سيمين كتبان كيبان الوجهيه نورمالمون. شوف فوالا كنمشي نمسح عويناتي هكا شويه. ابخي اون ايساي دو تابوتي حيت هاد الستيلو صافي دي ميكرو بليسيور يعني كي بحال كيجرح وكيخلي البرودوي كيدخل جيسكو ديرم بور ميو اجير. دونك تقدروا البشره ملي غادي تعملوا الماسك وهادي تقدر البشره ديالك غادي تولي تقشر يعني ماشي نورمال. والنصيحه اللي هي كنستعملوها وهي تعملي ان بون كريم ايدغاتونت يعني كتاخدي كريم مرطب تقدري تاخديه من عند افين. انا غادي خديت لو ماسك ديال الوي فيرا شتي. دونك لو ماسك هذا اي ماشي بشرط انك تستعملي اللي استعملت انا. غتاخدي الكريم الماسك اللي هو غادي ابيزي لك البشره ديالك يعني من حيت خدمناها بزاف ولا اغريسي يعني مسكينه تكرفس تعذبنا عليها تعذبناها. فوالا غادي نحط الماسك هنا و ابري غادي نطلع الفوق وغادي نخدم لا لومب ليد بوندون 20 مينوت. غادي نصورها لكم ونرجعوا ان شاء الله. هانتوما دونك on essaye de bien poser le masque. فوالا هاد الماسك هذا سافا ابيزي. انا خليت ما حيدتش البرودوي اللي فيه لاسيد ولاسيد اميني لي زاسيد اميني وفيه اطون نحصو هادي. شوف شي با دوي سي با غاف. فوالا نجيبو هنا
البنات هاد لو ماسك ديال الوي فيرا تقدروا تلقاوه في امازون ولا في الي اكسبريس، راه ما غاليش، راه كتاخذوا اون بواط باغ 10، راه سا ديباس با لي 10 اورو، يعني سي ما غالياش. كتكتبوا ماسك هكذا الوي فيرا، وراه كاين بليزيور ماسك، يعني تاخذوا الماسك اللي كترتاحوا ليه. هو سي جوست بوغ ابيزي، يعني باش بوغ افريشير. ودابا هانتوما اون لا ابليكي، فوالا. وغادي نطلع دابا نوريكم لا لومبليت. هانتوما هذه هي لا لومبليت، انا خديت لا كولور فيرت كيف ما كتشوفوا. دونك كاينه لا كولور روج، وكاينه بلو، وكاينه صفراء فيرت. دونك انا غادي ندير غرين جي دي مال ا برونسي en anglais. Donc voilà, وغادي تبقى 20 minutes نورمالمون، يعني لي بروغرامي. دونك بوندون 20 minutes نرجع معاكم اون فوا غادي نسالي لا لامب ونرجع معاكم. غ لي في، دونك هنايا درت 20 minutes ديال لا لامب ليد، عرفتي صافي دو بيان، نعست 21 دقيقه صافي في دو بيان. دونك هنايا لو سوا انا مسحته، ما مسحتوش بدي كومبريس، مسحتو افيك دي ديسك دي ماكيون، درت فيه الماء يعني ومسحتو ديريكتومون هكذايا. وشوفوا السوان، يعني دابا اشنو هنايا هادشي كلشي غادي يمشي. دونك غادي ندير دي سيونس اللي غادي يبقاو حتى 2 à 3 سيونس. الوغ غادي ناخذ الفيزاج ديالي وغادي نمسح هكذا avec un mouchoir en papier, c'est mieux. فوالا. هنا كاين دي روجور وي، ولكن هادشي غادي يمشي. لا شفتو توتالا كانت عندي اون غيد هنايا، هاد لا غيد راه ديجا سا سي كومون ديريج تنفخات، يعني مشات شويه. حنا ماشي كنحيدو مي بون كنساعدو شويه البشره. الوغ دابا ليتاب اللي هي مهمه بزاف وهي ليدغاتاسيون. كتاخدوا لا كريم اللي كتناسب البشره ديالكم وكتكون غنيه غيش. كتقدروا تاخذوها من شي افين، لا روش بوزي، كتاخذوا اي لا مارك اللي نتوما كتعجبكم وكترتاحوا فيها. وابخي فو بيان هيدراتي، لان البشره كتنشف، عرفتي كتولي سميتها تولي ناشفه بزاف. دونك كناخذوا، انا غندير حتى هنايا بشويه حيت انا خدمت هنايا، وغادي نجي لهنا. فوالا لا كريم اي فريمون هيدراتونت. دونك كتبقاو هكذا مده 48 اور ما كتستعملوا حتى شي حاجه، يعني اوكان برودوي هذيك لوجور اللي كتستعملوا فيه الميكرونيدلين الوجه ديالكم ما كتغسلوش، كتخليوه واحد 24 اور، يعني حتى لو لوندوما عاد تقدري تغسلي وجهك بالماء، يعني ما تغسليش تو توش با لو فيزاج افيك لو. دابا انا هاد الليله هاد لا سواري هادي ما غاديش نستعمل الماء. دونك الريزولتا ها نتوما شفتوا، انا جي با يوتيليزي ديتو لو ماكياج، ما مستعملاش، ما غاديش نماكي البشره ديالي. كنتمنى ان هذا الفيديو هذا نال الاعجاب ديالكم. ما تخافوش من الميكرونيدلين، تقدروا تمشيو ولا كنتو كتعرفوا شي وحده كتستعملوا تمشيو لعندها يعني تكون كتستعمل دي برودوي اللي هما مزيونين، ما تخافوش منه، راه سي اون بيل اكسبيريونس. ولا كنتو يعني عندكم واحد الشجاعه انكم نتوما تشريو وتستعملوا، تقدروا تاخذوا لي برودوي من الانترنت وتقدروا سمحوا لي سا كوبي. فوالا دونك تقدروا تستعملوه. هو نورمالمون توت لي 3 à 5 à 6 سيمين تقدروا تعاودوا لو سوان. لو سوان النتيجه ديالو كتبان على نورمالمون هي كتبان الريزولتا تو دو سويت، ولكن كتحسي بالبشره كتبان او بو دون سيمين، يعني على اسبوع. البشره كتقدر تقشر، ما تخافوش منها. انت الحاجه باش ما تبقاش تقشر الفو ايدغاتي تابو.
يعني l'hydratation c'est quelque chose de très très important. الا ما هيدراتيتيش لابو ديالك راه غير كوني على يقين ان البشره غتبقى ناشفه والتجاعيد غادي يزيدوا يخرجوا ليك. يعني هذه هي النصيحه اللي كنقدر نقولها لكم. غادي تتجنبوا ملي كتديروا هاد لو سوان هذا نورمالمون ابري لو ميكرونيدلين با د ليكسبوزيسيون او سولاي، يعني ما كنتعرضوش للشمس، نتجنبوا الشمس بزاف بوندون واحد سيغتان دو طون. يعني اون بو دير حنا زعما اون بو دير واحد السيمانه على الاقل ما نتجنبوا الشمس، ما نمشيوش ليها. هاد لو سوان هذا اللي كونسيي اننا نستعملوه سميتها في البرد، يعني في ليفير باش كيعطي واحد النتيجه. لان في الصيف ملي كيكون الشمس الوجه كيكحل والنتيجه ما كتبانش. يعني كيف ما قلت لكم هاد لو سوان هذا كنقدروا نستعملوه بالنسبه للناس اللي كيديروا تريتمون كومون ديراج للشعر، اللي كيديروا باش تساقط الشعر باش يخلف ليهم. يلي ريكوموندي ان الواحد ما يغسلش شعره بوندون 48 اور، لان ملي كنخدموا هاد ملي كنديروا هاد الشيء وكنخدموه يعني ضروري 48 اور ما نغسلوا شعرنا بوغ افوار ان ريزولتا ميور. دونك هادي فريمون vraiment c'est conseillé. Donc vraiment il faut faire plusieurs séances. les séances يقدروا يطلعوا حتى ل 8، يعني 8 الحصص. ما تخافوش منها toutes les 3 à 6 semaines. هذه ما تخافوش منها. Voilà, donc n'hésitez pas ديروا لي لايك، بارطاجيو لا فيديو و تابوناو في الانستغرام ديالي، وغادي تشوفوا d'autres prestations اللي هما ميكروبليدين، maquillage et d'autres prestations اللي هما très importantes. Donc n'hésitez pas, il y aura beaucoup de choses à partager avec vous. كنبوسكم بوسه كبيره وكنقول لكم à très vite.